بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير جميعا يا رب وفي أحسن حال، اللهم آمين. النهاردة إن شاء الله فيديو حلو قوي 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 للحمام برضو يا جماعة. اللي قدامنا ديت سبانخ، ماشي. طبعا ده الهادر اللي بيطلع منها. المهم عندي في الموضوع كله اللي هي الجذور دي، الجذور ديت هي دي اللي انا محتاجاها. وطبعا برضو مش هرمي العيدان دي، برضو هستعملها. انا محتاجة الوصفة دي، مهمة جدا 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 للحمام، خاصة عشان في مرحلة ان هو ايه بيأكل الزغاليل وان هو على وش بيض، لان معظم الحمام بيكون خلاص يعني قرب يفطم الزغاليل بتاعته وهيضع البيض وكده هوت، فبيبقى محتاج قوي الكالسيوم في جسمه، خاصة الحمامة الأنثى، لان هي بتبقى طبعا هي اللي بتضع البيض وكده، فلما الكالسيوم اللي في جسمها بينزل مع وضع البيض، فاحنا محتاجين ان احنا نمدها بالحديد، مهم جدا جدا. وطبعا ما بنستغناش برضو عن اللي هي الاقراص اللي هي بتتباع في الصيدليه، اللي هي الحديد، بس هي بتبقى في العاده يعني بتبقى غاليه. فاحنا برضو ايه بنساعد بحاجه ايه في متناول الايد وكده، ومش مكلفانا حاجه خالص. يعني احنا جبنا السبانخ بتاعتي اشتريتها وطبعا عملتها للاكل وكده اهوت، وده الهدر منها. يعني انا مش مكلفه حاجه خالص في الموضوع، بس مهم جدا جدا جدا. طبعا انا هغلي الجذور ديت، بعد ما اطفي خالص النار هخليها تغلي كويس قد 10 دقايق او ربع ساعه، عشان تنزل كل الحديد اللي فيها. وبعد ما اطفي النار هحط العيدان دي. انا مش حابه اغلي العيدان عشان يعني ما تتهريش في الميه، فالحمام مش هيشرب الميه. يعني لو العيدان دي اتهرت في الميه الحمام مش هيرضى يشربها، لان زي ما احنا عارفين وقلنا قبل كده كتير، الحمام انف جدا يا جماعه، بيحب الميه قدامه تكون رايقه. فانا اللي هغليه هي الجذور دي بس، هغليها كويس. وبعد ما اخلص خالص واطفي هحط العيدان. برضو اي حديد موجود فيها هينزل لي ايه في الميه بتاعتي. بس ده كل اللي انا محتاجاه، الخلاصه اللي هي الميه اللي هتنزل منها. الميه دي هتبقى فيها طبعا معروفه السبانخ، يعني معروفه العناصر اللي فيها جميله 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 ومفيده جدا جدا جدا. فانا محتاجاها جدا للحمام بتاعي. كل فتره كده لازم اعمل الموضوع دوت، بجانب برضو اللي هي اللهم صل عليك يا نبي، الاقراص اللي هي الكبسولات اللي هي الايه بتاعه الحديد، تمام، عشان خاطر نمد جسم الحمامه بالكالسيوم، ما يخلص من جسمها كله. فهتطلع البيضه اللي هتيجي هتبقى ضعيفه او هشه او تتكسر او كدهوت. فالحديد اللي هنا هيظبط معانا الدنيا جدا، وهيخلي الحمامه قويه، وان شاء الله يكون انتاجنا حلو جدا باذن الله. بس هو ده الفيديو بتاعنا النهارده يا جماعه، مش مطوله عليكم خالص اهوت. انا طبعا هغليهم واعملوا كل حاجه وبس يا رب. لو الفيديو عجبكم يا رب اتمنى تعملوا لايك للفيديو. ولو لسه اول مره تشوفوا قناتي ما تنسوش الاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس عشان يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.